يا حشومة، هادي غير من خسر l'Algérie. ويلي ويلي ويلي. عجبوني les supporters، كان رافدين بلاكا وكاتبين استا finale وليد، استا الخيمة وليد، كاساتاي كاساتاي وكاجو كاجو كاجو. الشح راني نستشفى، اقسم بالله خشتو مع راسها مرة، ما كان لا خا ولا راني نستشفى. اللي عجبو الحال عجبو، اللي ما عجبوش الحال يعرف الكود. اقسم بالله ربحكم موتيسيبي اليوم. ما كاش كيما ديروا الخرب للزواوله، ضربوكم بزوج توما، لحقتوا demi-finale coupe du monde، لحقتوا زهر توما، الزهر والكواليس وكذا، وك تعرف بنو صهيون بنو كلبون. برد. انتم خلطتوا فيه شعب مهبول، شعب مريض اللي خلطتوا فيه لاتين هاد الصوالح. اسمع يا والله ما حاجة لاتين لا à part هاد الصوالح، ما تزيدوش تخربوا يا dépannage مكريزي. ان شاء الله ما تربحوش، ان شاء الله ما تشوفوش الربح، ولا غتبكوا كيما بكينا، ولا غتزرعوا كيما انتقينا، ولا غتهبلوا، ولا غير يهبل حاجة. هم برا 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 هم برا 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 برا. غادي ندخلكم دروك الصغل، الشعب راه فرحان، المروك خسرت، بالتالي تصفيقات حارة وتخلع. ديري حاحا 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 ديري حاحا. ضريناهم والله لا ضريناهم. حييكم ويطلب الدعم تاعكم. خاوتي انا قلت نحبس الهضرة على بلاد الخميسيات لان صاي ضريناهم، والله لا ضريناهم، وهما ما قدروش يردوا علينا. خاوتي ما لاحظتوش هذو الايامات انهم غبروا، انهم اختفوا من مواقع التواصل الاجتماعي. تاع لي الملك محمد 116 قطع لهم la connexion، ما قدروش يجابونا. سبحان الله، في حياتي شد شعب تنمر على شعب كيما الخطرة هذه. خاوتي دمرناهم، دمرناهم تدمير. ولكن الفيديو هذا خاوتي بقى في خاطري انا داخل، والله العظيم غير بقى في خاطري. هذا تاع ما كاينش اللي ما شافو، دوك نعتو لكم الناس اللي ما شافتوش، دوك نعتو لكم. هذا بقيت انا يا خاوتي كيفاه درتو كلش وهذا ما قدرتش تردوا عليه. والحمد لله يا ربي، خاوتنا تاع محطة إذاعة جو شو ردوا عليه البارح خاوتي بالحرف الواحد، جزائري jamais تلعب معاه. يا وليد الخميسيات نصيحة ليك، نصيحة والله غير نصيحة، ماشي غير مع الجزائرية، jamais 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 تتبلى واحد قوي عليك، واحد قوي عليك ما تقدرلوش. يا ويلك الجزائري، جزائري الفوق. الفوق الفوق. جزائري ما بلد مليون 80 شهيد. يا ولد الخميسيات، يا ولد الخميسيات، كان على بالك واش صرا في الخميسيات بلا ما نهضروا. صافي خاوتي، ما نطولوش عليكم بزاف. اللي تفرج فيديو ذا يتفرجوا، اللي ما تفرجوش كاين عندنا زوج فيديوهات اخرين. تبع تشوف، تبع الجزائري ما يخليهاش، الجزائري ما يخليش دمه في الارض وما يخليش كلمته في الارض. تبع معايا خاوتي كامل كامل كامل. اشتراك بالقناة وفعلوا زر الجرس وضغطوا على زر الاعجاب. زر الاعجاب مهم جدا جدا جدا. وزع وزع الفيديوهات، وزع الفيديوهات. منين تلقى فيديو يستشفى في برتوشي اضغط له ال like ودير له الاشتراك. خليهم يذوقوا معنى العذاب، يفهموا واش معناتها تلعب مع جزائري حر. هيا خاوتي نبدا، نتكلوا على ربي، بسم الله. 1 2 3 ما تبكي ما تشكي. 1 2 3 الجيري 60. 1 2 3 كما كيما بغيتي. 1 2 3 back to Algeria. 1 2 3 l'Algérie خرجت بكري. 1 2 3 l'Algérie تحسب من عيني. 1 2 3 موريتاني set you free. ديك انت حاتم. 1 2 3 الطيارة غتمشي نورجري. 1 2 3 بركة ما تبكي. 1 2 3 la CAN c'est finie. 1 2 3 بركة عليكم. عز الدين توصلوا بروت. 1 2 3 جار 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 جار. نقدروا نغنيو ولا بغيتو كاع؟ نغنيو ولا وحده؟ 1 2 3 بلا ما تبكي بلا ما تشكي. OK نغنيوها. ولسوء الحظ تاعكم يا ولاد الخميسيات، اللي يضحك على الجزائري الله غالب، حنا جرتنا مديره هكذا. اللي يضحك على الجزائري الدور الدنيا ليه ليه ويطيح تحت الجزائري، الجزائري يعفس له فوق راسه. الجزائري يقوم بالتبول، يتبول عليه الجزائري ما عنده حاجة. اتفرج شوف الجزائريين البارح كيف تبولوا عليهم وكيف ما خلاش كلمته في الارض. خوتنا تاع جو راديو والله غير تحية تحية لكم، راكم تسالوني كامل قهوة قهوة، وراني نعرفكم واحد واحد، نتلاقاكم بربي ان شاء الله نسلك لكم كامل قهوة. 1 2 3 يا طيارة مهما تطلعي غدوه تعودي. 1 2 3 عباك باللي الصحراء الغربية تكزيستي. 1 2 3 مو رقد على البكري. رمزي 1 2 3 تحياتنا لمطربنا العربي. 1 2 3 الكاس الافريقية والله ما تدي. العربي بقى غير حبيبك الصهيوني. يا خوتي حتى الجزائريين في ال clash تاعهم و classe عليهم والله العظيم غير classe. شو استوديو منظم، الله الله الشبيبة تاعنا، الله الله يبارك، خموس عليهم الهضرة كيفاه، النظافة، التربية. وقال له 1 2 3 الصهيوني يقعد حبيب. يا الله لا تربحكم. انت تفرج تفرج، استمتع تشوف الجزائريين نستمتع. العربي بقى غير حبيبك الصهيوني. جو العصير اللي كاين ودابا ك sport ساهله حتى هما كنساليو. 1 2 3 حنا نركعوا غير ربي. 1 2 3 ما كانت تبوس لي يدي. تعرف لمسك لكم يسمعوا في البكاء. كيف شفت؟ هيا درك 1 2 3 وروح حتى 1 2 3 اجا ما سكتني دابا اجا. 1 2 3 طبقوا فاريزاتكم ومشي. نبيلة كانت أنا صراحة ولا شوف هذه غير كرة القدم، احنا رانا فرحانين بزاف. 1 2 3 ما تبكيش يا المغربي. 1 2 3 ما كان له نسمعوك يا مو تشكي. 1 2 3 من 76 وانا نبكي. انا والله غير كانت عندي. 1 2 3 من الاول عرفك كتمشي. Le plus important, 1 2 3 viva l'Algérie. Oui, 1 2 3 viva l'Algérie. وختي لي خفاف جيست، يعطيكم الصحة. معاذ. يعطيك الصحة نزيم، يعطيك الصحة الناس اللي راكم تسمعوا فينا، اللي سمعتونا في ال week-end هذا. خرجوا زوج خطرات، كلوا زوج ماكلات، حوسوا في زوج بلايص وعلى ربي ان شاء الله. وقال لك هذا la semaine ال week-end راه يجي زوج خطرات. سبحان لكم deux week-ends. رمزي. ندير لكم quiz، شكون انا؟ وانا تاع جنوب افريقيا. Voilà, 1 2 3 ديرونجيتونا تندوف parce que نسمعكم لتما تبكيو. 1 2 3 سوا عندك ما تكوبي اليوم. لا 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 لا. ما عندك ما تكوبي. نروح نسمعوا. زعما ونعطيكم rendez-vous. عارف اليوم انا براسي روح كانت زي برا روح. برا روح يا البرتوشي خالك الصهيوني. خاوتي كيما شفتوا جزائريين classe، vrai classe عليهم ما شاء الله، هضره، تربيه، رزانه، شرات كيفاه. على ولاد الخميسيات. والله العظيم غير كارثة كارثه، بهدلتوا برواحكم وبهدلتوا بينا. هذا باش ما تزيدش تتجرأ على الجزائريين jamais في حياتك. انا نعاودها لك، نعاود نقعد غير نقرح تستمتع. ابن الشعب والله ما طايقك البرتوشي، والله ماني طايقك. تبع معايا تشوف وزير الخارجية جنوب افريقيا هنا في الجزائر واش هدر، ماشي وزير الخارجيه، السفير. South African football national team. بالأمس فاز منتخبنا، منتخب جنوب أفريقيا لكرة القدم، على المغرب ليتأهل إلى ربع النهائي لكأس أمم أفريقيا. نهدي هذا الفوز للشعب الفلسطيني والشعب في الصحراء الغربية of Palestine. We ونقول سنلعب سنلعب حتى الفوز بالكأس. saying victory is certain. Hasta la victoria siempre. قال لهم يا خوتي قصف عابر للقارات. نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله، سلام.